السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ معكم اسعد فلوغ. اليوم الموضوع ديالنا ماشي هو الفيديوهات ولا شي حاجه. اليوم الموضوع ديالنا في التجاره. عندنا واحد اكس ماكس ياماها. شحال نقول لكم، top الاخوان، قسما بالله. كما كتشوفوا هي الاكس ماكس ديالنا، يا سلام يا سلام، والله قلتها مريحه، موتور نقي كما كتشوفوا. شوفوا اخوتي السنيالات، الامور ديالها كلشي مزيان. هذا الموتور الاخوان، باش تكونوا عارفين، الماكينة ديالو عمرها تحلت. ال carénage ديالها déjà مصبوغ، يعني ال carcasse ديالها مصبوغ و jamais فيه البوليستير كما كتشوفوا. و انتم كما كتشوفوا الاخوان، كلشي نقي، كلشي مسكسف، ال coussin ديالها نقي تبارك الله. الشاسي كلشي مزيان، عمرها jamais accident، يعني accident ما كاينش شي مرة. المهم عاود غير الصباغه وصافي، يعني الماكينة كلشي مزيان، كلشي بخير. الموتور garantie، السيد مولاه الله يعمرها سلعه، يعني كاين التفاهم، الله يعمرها سلعه. المهم خليكم تشوفوا معنا الموتور المسائل ديالو. هانتوما الاخوان الطابلو، شوفوا الطابلو ديالو سيدي، ها الطابلو ديالها وال kilométrage ضارب 64,000 كيلومتر، لان مولاها كيبغي يسافر، يعني مولاها عشاق ديال الدراجة الناريه، كيسافر مع راسو كما كتشوفوا الاخوان. دابا غنديماريوها، شوفوا ال démarrage ديالها. اسمع اسمع. طاع الله يدير الخير اخوان. الموتور هذا راه هوته والثمن مزيان ونقي، ويعني اللي غادي يديه راه غادي يديه، غادي يعجبو الموتور، يعني ما عمره ما غادي يندم اولا شي حاجة. موتور نقي في المستوى، اللي باغي يسافر، اللي باغي يركب، العشاق اللي كيعشق الدراجة ديالك اللي غتمناها واللي غتبغيها. والماكينه راه 250 باش تكونوا عارفين، وكما قلت لكم jamais accident، الماكينة عمرها تحلت. Top، موتور زوين في الطريق، يعني تبارك الله ما شاء الله. موتور يا سلام. يا اخوان باش تواصلوا معايا انا نخليكم النمرة ديالي، والثمن ديالها راه هو 2700 درهم، وكاين ان شاء الله كاين مفاهمه شويه، يعني لان ضروري اللي غيجي من طرفي ضروري غيكون شوية ديال التفاهم، وغادي يكون ان شاء الله شوية ديال غادي يعجبك الحال، لان الموتور تبارك الله ما شاء الله زوين بزاف. قطع ساعة نزيد نصورو، ماشي مشكل.